قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. العزة أيضا من الأمور التي يملكها الله. العزة لمن؟ لله فقط. إن آتاك الله عزة فهي عزة ربك، قد أعارك الله إياها، إنجاز التعبير. العزة فقط لله عز وجل، والقوة فقط لله. بيعطيك قوة بس ما صرت قوي، أعطاك قوة بس ما صرت قوي بشكل ذاتي، أعطاك عزة بس ما صرت عزيز بشكل ذاتي. توشك هذه العزة أن تفارقك عما قريب. كم وكم من أناس عزيز أعزة كانوا، نعم، غدوا بعد حين بسيط من أذل الناس وأصبحوا عبرة للمعتبرين. والعكس، والعكس، لكي نعلم أنه لا الذي سما به، نعم، عطاء الله عز وجل، نعم، لم هذا الإنسان لا يملك عزة، ولا الذي، نعم، هبط يملك أيضا. نعم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء.